أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. كلا إن الإنسان ليطغى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. صدق